أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة حابب أكمل جزء في التعليم البولندي. أنا نزلت في حدود 24 كورس لتعليم اللغة البولندية، منهم حاجات فيها قواعد وكلمات ومحادثات. النهاردة حابب أكمل الموضوع ده بأن أنا أوريلكم الابليكيشنز اللي أنت ممكن تنزلها على الموبايل. 3 ابلكيشن هوريه لكم النهارده ونعمل مع بعض ريفيو عليهم. دولت الابلكيشنز اللي انا فعلا استفدت منهم في البدايه، ان يخليني ابدا. ناس كتير بتطلب ازاي ابدا البولندي بالذات، يعني ابدا اتعلم منين. طبعا البولندي محتاج تكرار كتير جدا، فمن الاسهل انك انت يكون عندك التطبيق نازل على الموبايل بتاعك، بحيث انك انت تقدر تسمع او تبدا تعمل زي إعادة للمذاكرة بتاعتك في أي وقت وبسهولة، عن طريق إن يكون الموبايل معاك. ممكن وإنت مثلا رايح الشغل أو قبل ما تنام ماسك الموبايل في إيدك، هتقدر إنك أنت تعمل يعني مراجعة كل شوية وتكرر، لأن التكرار في البولندي هو اللي بيخليك تقدر تبدأ تتكلم. لما بيبقى عندك جمل كتيرة وكلمات ومعاني كتيرة، بتقدر تفهم الناس بتقول ايه او بيتكلموا على الموضوع ايه. بعد كده لما بتخش في القواعد تقدر تكون جملة كاملة. بس طبعا من الحاجات المهمة جدا انك انت ايه كمية الكلمات اللي عندك، القاموس بتاعك عامل ازاي. دي حاجة مهمة جدا انك تبدأ بيها. فالنهاردة هوريلكم معايا هنا 3 تطبيقات اللي انا اشتغلت عليهم. طبعا ممكن يكون في غيرهم كتير، ولو حد يعرف تطبيق كويس او برنامج كويس مثلا هو اشتغل عليه واستفاد منه كتير، يا ريت تسيبه لنا في الكومنت. التلاتة دولت اللي انا اتعاملت بيهم قبل كده، وبصراحة شايف ان هم كويسين واستفدت منهم كتير، يعني بالنسبة للتعليم بالذات في الاول لما بديت اتعلم بولندي، لان انا كنت بقدر اكرر كتير. هنبدأ بالبرنامج الأولاني. البرنامج الأولاني اسمه ديولينجو. ديولينجو ده برنامج مش بس للبولندي، ده لتعليم كذا لغة، يعني ممكن تتعلم عن طريقه لغات تانية كتير، مش شرط بولندي بس. بيسألك الأول طبعا انت ايه اللغة بتاعتك، فبتختار انك انت ايه الكورس اللي انت عايزه. انا اخترت بولش مثلا. بيقولك برضو ايه اللغة اللي انت بتتكلمها. في هنا عربي، يعني ممكن تخليه عربي بولندي او انجليزي بولندي. انا مثلا اخترت انجليزي بولندي، بالنسبة لي أحسن لي يعني. وزي ما انت شايف هنا بيبقى عندك زي مراحل. فبتبدأ الأول بالبيزك، بعد كده تخش على الفريزز، animals، food، defining. لو مثلا هختار البيزك، أبدأ. a woman، كوبيتا، تشيك. قال لي إن هي صح. continue. يبكو يعني أبل، طلعت صح. لو غلط طبعا بيقول لك continue. a boy is eating. chłopiec je. great. continue. a boy is eating. طلعت صح. فبالتالي ده طريقة البرنامج ده. البرنامج ده مش يعني مش ادفانسد قوي، يعني مش هيخليك تتعلم بطريقة يعني كبيرة قوي، او ما فيهوش كلمات كتيرة. ف... فممكن تستخدمه كواحد من الثلاثة اللي انا بشتغل عليهم. هخش على البرنامج التاني اللي بعده، اسمه Polish Fun Easy Learn. Polish Fun Easy Learn نفس الكونسبت، هو الطريقة انك انت عندك شوية كلمات conversation basic sentence. بس انا يعني بحب البرنامج ده عن اللينجو. بختار مثلا general conversation، يعني محادثة عامة، فبالتالي بيخليني اشوف شوية محادثات ما بين الناس. اوكي، got it. Czy pani rozumie? Czy pani rozumie? Do you understand؟ دي معناها يعني هل انت فاهم؟ فهتقول انا فاهم. روزوميوم مثلا. بتخش على اللي بعده. روزوميوم I understand، انا فاهم. الكلمة اللي Nie بعديها rozumiem.
نيروزوميوم I don't understand، أنا مش فاهم أنت بتقول إيه. ده كده نوع من الفوكابري بيخليك تقدر إنك أنت تتعلم شوية كلمات على محادثات، وتبدأ تتعلم بالطريقة دي. تحت إيدك الموبايل على طول، فهتقدر تقعد تجرب كل شوية، والطريقة دي هتعلمك بولندي برضو أسرع. على الأقل تبدأ بالموضوع ده، ما تركزش في القواعد قوي لأن القواعد صعبة، بس لما تبدأ يبقى عندك مجموعة من الكلمات زي ما قلت كويسة ومجموعة كبيرة، بالتالي تقدر إنك أنت تبقى يعني تفهم الموضوع بيتكلم عن ايه. تبدأ تسمع حد بيتكلم، هتعرف عندك الكلمات موجودة في دماغك، عارف معناها ايه، فهتعرف الموضوع بيتكلم على ايه. مجرد ما تبدأ بقى في القواعد، تعرف التصريف الكلمات والأفعال كل الكلام ده، هتلاقي نفسك بتبدأ الجمل ترتبها وتصرفها بالطريقة اللي هي المفروض تحطها في الجملة حسب القاعدة بتاعتها. البرنامج الثالث اللي أنا بشتغل بيه اللي هو اسمه ميمورايز. ميمورايز ده من أكتر البرامج اللي أنا بحبها، أو اللي أنا شغال بيه كنت لفترة كبيرة جدا، وساعات برجع له لحد النهاردة لو أنا حابب إن أنا أفتكر الكلمات والحاجات دي. هو في ميزة إنك أنت بتختار كورس، يعني هو مفيهوش كورس واحد، هو في ناس بتحط كورسات وأنت بتحاول إنك أنت تسمعها أو تدرسها. بمعنى إيه؟ إن أنا لو دخلت هنا مثلا على الكورسز، دول الكورسز اللي أنا أو كورسات اللي أنا عملت لها سيلكت. مثلا بيزك بولش ووردز ده A1 A2 1460 مثلا كلمة. في بولش 1 في مثلا ألماني A1 جيرمان، في مثلا انترميديت انجلش لو حد حابب يتكلم انجليزي. بتضيف اي كورس انت عايزه عن طريق البلاس دي، تختار اللغة اللي انت عايزها. في عربي كمان لو انت عايز تتعلم عربي. انا هختار بولش مثلا، I want to learn Polish. طلع لي ان مثلا في بولش 1 براوز مور كورسز، هيطلع لي دولت الكورسات اللي بولندي انجليزي. لو انا اخترت عربي هيبقى في كورسات تانية خالص مختلفة عن دولت اللي هم عربي بولندي. بس انا عشان مختار انجليزي فهو بيقول لي دولت كورسز فور انجلش سبيكرز، يعني دولت الكورسات اللي بالانجليزي. عندك هنا بولش 4، بولش 2، بولش 3، بولش 5. اي واحد من دولت انت ممكن تختاره وتبدأ تعمل كونتينيو. انا لو اخترت continent انا هختار الكورس اللي هو مثلا بيزك بولش ووردز. هنا الكلمات زي ما انتم شايفين لغاية 1460 كلمة، فهختار اي جزء فيها مثلا من دولت 1 ل 15. بيقول لي هم دول الكلمات اللي هو جين دوبري. هختار كلاسيك، وهيبدأ ان انا دلوقتي اجاوب على الاسئلة. مثلا شوب ستور سكليب، بيبدأ يكرر لك ويسمعك، والنطق بتاعهم كويس جدا، فبالتالي بتلاقي نفسك فعلا بتسمع الكلمة نطقها صح وتبدأ تكررها صح. بيبقى في حاجات انت لازم تكملها، وفي حاجات انت بتختار. يعني دلوقتي هو مثلا هنا تشيشت اللي هو بنستخدمها هاي وباي مثلا. لو انت مش عارف حتى حرف او عايز تعمل زي هنت، بتدوس على العصايه دي بيقول لك ايه الكلمه اللي المفروض تحطها. مثلا يعني انا هكتب تشيشت مثلا زد، وبعد كده نسيت الكلمه اللي بعديها، هختار هيطلعها لي. الكلمه اللي بعديها برضو مش فاكر، هيطلعها لي برضو تاني. بعد كده احط الكلمه دي غلط مش صح، فبالتالي مش هيخفي الشاشة قدامي. لكن لما هكتب الكلمة صح تشيشت، بيبدأ يخش على الكلمة اللي بعديها. مثلا بليز بروشة، بالظبط كده. ثانك يو جانكويا بارزو مثلا، او جانكويا. مش عارف الكلمة ببدأ ادوس هنا، عارف اكتبها بكتبها. والكلمة اللي بتغلط فيها، يعني مثلا نفترض ان انا هغلط في الكلمة جانكويا مثلا ثانك يو، بيقول لي ان هي غلط وبيطلعها لي، بيحاول يديني زي شرح ليها او حاجة تفكرني بيها او صورة او اي حاجة من دي. وممكن اسمع كلمة تاني افضل اكرر فيها، وبعدين بيطلع لي الكلمة دي طالما انا غلطت فيها هتفضل تتكرر كذا مرة، مش هتبقى مرة واحدة بس.
ممكن طبعا تنزلوا البرامج دولت وتسمعوهم. التلات ابلكيشن اللي هو الديولينجو والبولش ايزي ليرن وفي ميمورايز. التلاتة دولت اللي انا اعرفهم واللي انا شغال بيهم وعجبوني يعني في الفترة اللي انا كنت بتعلم فيها في الاول بولندي وبديت بيهم. لو انت عندك زي ما قلت ابلكيشنز تانية انت نزلتها وبتشتغل بيها، يا ريت تسيبها في الكومنت الناس التانية تستفاد برضو معانا. ولو في حد عنده اي كومنت سيبوه وهرد عليكم اسرع ما يمكن يعني على قد ما اقدر. معلش انا متاسف ان انا اتاخرت شويه في الفيديوهات، لان عامه اليومين دولت الجو ما كانش كويس جدا، فما كنتش عارف اطلع بره اعمل فيديوهات او اصور. برضو موضوع كورونا في بولندا دلوقتي بقى زياده قوي، الحالات بقت 15,000 في اليوم. فطبعا يعني في ريستريكشن وعمالين بيقفلوا الدنيا بطريقة صعبة. هنتكلم طبعا في فيديو تاني عن الموضوع ده، مش عايز اخش في تفاصيل ايه اللي بيحصل في بولندا اليومين دولت. بس اتمنى ان الفيديو ده يكون عجبكم، فيديو سريع. ما تيأسوش من تعليم البولندي. البولندي لغة صعبة بس طول ما انت بتكرر وبتقعد تراجع وتعيد وتزيد هتلاقي اللغة بالنسبة لك سهلة جدا. ولو ما بديتش تسمع كتير وتتكلم كتير وتكرر كتير مش هتعرف تتكلم، هتفضل تحاول تحاول. انا تقريبا حضرت مثلا 6 أو 7 كورسات، دفعت فيهم فلوس كتيرة، بس كنت دايما باخد الكورس وبس ما بعملش بيه حاجة يعني، ما بتكلمش، ما بحفظش، ما بذاكرش. فبالتالي كنت بلاقي نفسي برجع تاني من الصفر بعد مثلا شهر شهرين بعد الكورس، الاقي نفسي ارجع تاني للصفر ومش عارف اتكلم ومش عارف احفظ وكده. طبعا انا بالنسبة لشغلي ما استخدمش فيه بولندي دلوقتي كتير، فبرضو دي حاجة بتخلي اللغة عندي عمالة تقل تقل مش بتزيد. وعشان كده انا وقفت شوية الكورسات البولندي، لاني حاسس ان انا برضو لسه في النطق بتاعي مش نيتيف سبيكر، وانا ما بحبش اتكلم بنطق غلط. يعني انا شفت في ناس عامله فيديوهات مثلا بتيجي تتكلم النطق نفسه، انا مش نيتيف سبيكر بولندي حاسس ان النطق غلط وفاهم ان النطق غلط. زي مثلا لما حد روسي بيتكلم بولندي او حد اوكراني بيتكلم بولندي بتحس في فرق في النطق. فانا لو هنطق غلط الكلمات ووصلها لك غلط انت هتحفظها غلط وبالتالي هيبقى صعب بالنسبة لك. عشان كده انا فكرت ان انا اطلع بالفيديو ده النهاردة، ان هو في شرح لابليكيشنز. الابليكيشنز اللي انا قلت عليها دي ابليكيشنز انا شايف النطق بتاعها صح 100%، سهلة في الاستخدام، ممكن تساعدكم في تكمل تعليم اللغة البولندية بالنسبة لك. عندك الشرح القواعد عشان القواعد صعبة، هتلاقي على الفيديوهات عندي في شرح للقواعد بالعربي عشان الموضوع يبقى اسهل لك من انك انت تقعد تذاكر القواعد لوحدك. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد. شكرا.